لم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. البعض فقط اعتقدها لشرح الصدر. اتصل فيني واحد اليوم بعد حديثي عن الاستخارة وقال لي: ابو عبد العزيز، حصل لي الاسبوع الماضي امر عجيب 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 مع آية أو سورة الانشراح. هو صاحب تجارة وعنده مستودعات صار لهن أكثر من أسبوع مغلقات، 3 مستودعات. يقول: سويت كل ما بيدي أسويه، دخلت ناس واسطات. يقول: والله العظيم زينت كل اللي أقدر عليه. يقول: سبحان الله، ذاك اليوم شافنا أحد أصحابه وقال لي ورقة. قلت له: شوف، أنا عندي المستودعات عجزت أفتحها، وإني دخلت على مدير الدفاع المدني وقال لي جيب لي عقد صيانة. ورحت، يقول فرحان إني بجيب عقد صيانة ينفتح. يقول لي يوم نظرت مثل عقد الصيانة فقط ب214,000 ريال. وإنه ضاق صدري وانقطعت بالحيلة، والله ما أدري ايش أسوي، شغلي متوقف وعجزت. يعني ما كاشف أبدلك على شيء سوه بإذن الله الحي القيوم تغير عليك الموضوع. قلت: وشو؟ كاشف راح لمدير الدفاع المدني وقبل لا تدخل اقرأ سورة الانشراح وكثر الاستغفار. يقول: واروح لأمه، وفعلا قبل لا ادخل اقرأ سورة الانشراح وابدأ استغفر واستغفر. يقول: وادخل عليه قلت: ابو فلان، اني رحت واني صراحة عقد الصيانة غالي، يعني بكلفة حدود 214. قال: من قال لك جيب عقد صيانة؟ قلت: سبحان الله، انت اللي قل لي. قلبت: انا اقول لك يا ابن حلال جيب لي خطاب من احد المؤسسات ان النظام عندك ساري مفعول وانه شغال. يقول: سبحان الله، والله اني اذكر يوم يقول لي عقد صيانه. يقول: لكن سبحان من غيره. يقول: فعلا واروح احد المؤسسات وادور يقول: عجزت القى احد. يقول: في واحد مكلمه بالتليفون قال لي مستحيل، يقول ما نعطي كذا. يقول: سبحان الله، واروح لمه قبل ادخل مكتبه. يقول: واقرا سوره الانشراح واستغفر واستغفر. يقول: وادخل عليه. قال: ابشر ولا يهمك. يقول: سبحان الله. يقول: اكتب لي ذاك الخطاب. واروح لمدير الدفاع المدني. يقول: اليوم وصلت ودخلت عليه وعطيه. قال: العسكري سابك وفتح لك المستودعات. لا اله الا الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. الله ييسر لي وييسر لكم كل امر. يقول: سبحان الله، رجعت الرفيجي وقلت له: الله يجزاك الجنه، دليتنا على 3 كلمات، الاستغفار وسورة الانشراح، بتصير لي بإذن الله سراج لي طول حياتي. يا جماعة، الجانب الروحي علاقتكم مع الله سبحانه وتعالى لا يستهين بالإنسان. الاستغفار، الدعاء، الإحسان للآخرين، علاقك مع الناس، والله لا يخزيك الله أبدا. إنك لا تصل الرحم وتكسب المعدوم وتقري الضيف. الإحسان للناس هذا سبحان الله بإذن الله يدخره الله لك فرج. اللي أطبقت عليهم الصخرة بني إسرائيل دعوا الله بصالح أعمالهم، فلذلك الإنسان يدخر له عمل صالح يرجو عند الله سبحانه وتعالى يكون له فرج. استودعكم الله.